اللهم يا سامع كل نجوى، اللهم يا منتهى كل رجوى، اللهم يا كاشف كل بلوى، يكشف اللهم البلوى، يكشف اللهم البلوى، اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والأمراض والأسقام والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت العزيز ونحن على بابك أذلا، من ينصرنا إن عذبتنا، من يؤوينا إن طردتنا، من يقربنا إن باعدتنا. نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. إلهنا وسيدنا ومولانا، كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك بها شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك بها صبرنا.